يلا كون كانت 4-1 كون تاهلنا اليوم. كاع الماتشات اللي تقصينا فيهم مع فليك كنا كنضيعوا l'aller. فليك اخويا انا بالنسبة لي نقدر نقول لك فليك اليوم واخا خسر ماتش 10/10. والله حتى هذه هي الجلسة اللي داير انا حاليا اصاحبي، الجلسة اللي كندير فاش ولكن انا هكا جالس، واخا مورا هاد الماتش بقيت داير جالس هكا. دابا تخيلوني جالس معاكم هكا. donc اخويا انا بالنسبة لي هذا الماتش هذا خايبه، ما عرفتش نعتبروها خيبه امل ولا رده فعل ديال الفريق، كبرياء فريق كبير، ما عرفتش شنو تقول على هذا الماتش هذا. الماتش يلاه سالا باقي مرون، باقي مرون. فرحة امل، واحد قربت هذه فرحة امل، فرحة امل. السؤال اللي عندي غادي نوجهه للبارسا en général، علاش ما كنلعبوش كاع الماتشات بحال هكا؟ علاش ما كنلعبوش كاع الماتشات بحال هكا؟ راه مع العلم انه رافينيا ماشي في احسن المستوى ديالو، بيدري راه يلاه راجع من الاصابه، ديونغ ما كاينش، سميتو ليفاندوسكي ما كاينش، توريس ماشي في احسن المستوى ديالو، والاظهره ديالك كاملين تعطبوا ودرتي هذا ال niveau هذا بحال هكا. علاش ما كنلعبوش كاع الماتشات بحال هكا؟ كانسيلو خصو يبقى، كانسيلو لا بقى العام الجاي غتولي عنده 33 عام، خصو يبقى يكمل 6 شهور ديالو ويمشي في حاله، يجيبوا لنا اظهره مقادين. سمي كانسيلو خصو يبقى. mais quand même كانسيلو اليوم دار grand match، رب ضارة نافعة، رب ضارة نافعة. مني مشى هو لديك الجهة عاون نفس يامال بزاف، فاش مشى هو لديك الجهة نفس يامال بالرجولة. حتى لاش غادي نبقاو ديما هكا؟ جيبوا لينا غير ولاد لاماسيا، تا ولاد بالرجولة، هما ولاد لاماسيا راه ماركاو لك جوج اخويا، ماركاو لك جوج. الحمد لله اخويا حنا فريق اللي مني كنوحلو في ال milieu terrain ما كنلقاوش عندنا غا كامافينغا وتشواميني كاع وفابريس كاع، كنلقاو عندنا اخويا لعاب ماركا لك جوج، اللهم بارك اخويا. ومازال العطيطي، مازال المستقبل ان شاء الله، والقادم افضل، والقادم افضل ان شاء الله. السؤال العامر en général هو علاش ما كنلعبوش كاع الماتشات بحال هكا؟ علاش ما كنلعبوش كاع الماتشات؟ راه كون كنا كنلعبوا كاع الماتشات بحال هكا كون رانا حاليا دابا فايتين الريال ب 10 النقاط ولا 12 نقطة في لا ليغا، كنا غادي نكونوا ما خلعناش الشامبيونز ليغ مرتاحين. دابا حنا لاعبين وخايفين في الشامبيونز ليغ، ولكن quand même واحد شوية دابا، واحد شوية من ناحية اللعب راه تاكدت اخويا مني الفرقة كتبغي، كتعرف كتبغي تدافع، راه كتدافع. راه تا هما واخا ما دافعناش في هذا الماتش راه هما اللي زقلوا، ولكن في هذا الماتش راه ما تماركاش علينا، ها هما تماركاش علينا. فاش اللعابه كلهم عرفوا بالخطوره ديال الا تماركا عليك غير بيت واحد غادي تقصى، راه ما تماركاش عليك داك البيت. علاش انت خصك تا تخسر ب4؟ هذه من جهة. من جهة ثانية اخويا داك البيلانتي اللي حيدوا لنا في l'aller، فاش بدينا كنهضروا كنقول لك البيلانتي ما البيلانتي، خلينا نعطي الا كتقول لي هذه ماشي بيلانتي ما غتعطاش، donc حتى هذه راه كانوا ظلمونا هنايا ضد الجزائر، كانوا ظلمونا هنايا، راه بحال اختها صاحبي، راه اختها. دوي على هذه، حنا داويين على هذه، حنا اخويا داويين على هذه. واش انت جزائريين هنايا عندي في الشاط؟ دوي لي على هذه، واش دابا هذه فيها؟ ها هو الملخص ديال الماتش، الا كتسولني على الملخص ديال الماتش هو هذا ال reel هذا ولا ماشي فيها؟ شو البراش اش تيقول لك؟ صافي اذا ها هي 4-1، صافي واخا 4-1، يلا كون كانت 4-1 كون تاهلنا اليوم. الحكم بعدا ورا ما ماركينا الثالث، ورا ما ماركينا الثالث راه ما يمكنش الحكم شنو دار، راه ولا لاعب ضدنا الحكم مور ما تماركا داك الثالث ديال مارك بيرنال، صافي الحكم قال لهم صافي غير ارتاحوا اخوتي الاتليتيكو، والله لا ربحات هاد البارسا. راه ما يمكنش اصاحبي شحال تقل لينا ال rythme، راه ولينا كنلعبوا بحال اللعب ديال l'Afrique، ولا تفوق شي ورا ما تماركا الثالث حسيت بحال لاعب المنتخب ضد شي فرقه من افريقيا السنغال ولا شي حاجة، والمغرب خاسر بواحد وخصنا نتعادلوا، والحكم شدنا بدا كيدير لنا داك اللعب. بارسلونا اتلتيكو مدريد game has attracted more viewers than last season Champions League final. ورا ال finale العام اللي فات راه كان احمد finale، راه قلنا لكم مثلا finale ديال الفرقة ما عندهم حتى شي تاريخ، finale ديال الفرقة ما عندها تاريخ مع finale مع فرقه لعبه غير بالشراف، شكون يتفرج فيه؟ انا بعدا هذيك ديال اراوخو راه ما تفهماتش ليا. دابا normalement بعدا في الاول الماتش تعطب لك كوندي، ها هو كوندي حيدناه تهنينا منه. شتي بعدا مني تعطب كوندي، انا شنو كنت، انا كون كنت بلاصة فليك، واخا ما عمرني غنكون بلاصة فليك، ولكن انا شنو فكرت؟ فكرت من الاحسن نديو هذاك كانسيلو يديه اليمين ورا داكشي اللي دار، ويدخل اراوخو، يدخل اراوخو بلاصة كوندي، نوليو لاعبين بكوبارسي حدا اراوخو، ويولي جيرارد مارتين هو اللي يولي اللاعب ظاهر. هادشي اللي كنت نتسنى، هادشي اللي كنت نتمنى في اللي كيدير، ما دارهاش. صافي موراها غادي يتعطب حتى بالدي، غادي نقولوا صافي وقيلا داكشي اللي كنت تنطالب به هو غادي يطرا. مني دخل surtout مني دخل اراوخو كنت تنظن اراوخو غادي يلعب قلب دفاع وغادي يوليو لاعبين بجيرارد مارتينز هو الظهير وكانسيلو يبقى في بلاصتو. شوية كنتفاجئ كيبان ليا اراوخو هو اللي لاعب تسعود، شكون اللي ولا لاعب الطروا في ديك الوقيته لحد الان ما عارفش شكون اللي كان لاعب ظهير. وكنا لاعبين واقيلا بخطه ما فيهاش ظهير. هادشي كان لاعب به فليك. دخل اراوخو شنو دار فاش دخل؟ بقى كيجري واحتفل مع بيرنال. بيدري كان لاعب في ال terrain كامل. بيدري مسكين، يا ربي ما يتعطبش بيدري. انا كنظن غدا غيقول لك بيدري جا العياء العضلي. بيدري بقى كيجري في الماتش كامل. عندك بيدري ورافينيا في ديك ورا ما تماركا البيت الثالث، بقاو كيجريو في ال terrain كامل بعدا هاد الجوج. والاخر، وكنتمنى سميتو مارك بيرنار ما يكونش حتى هو تعطب. كان لاعب ثلاثة اللور، ما كان لاعب ثلاثة اللور وواحد فيهم ظهير، اللي هو براسو ماشي كيلعبش ظهير، كيلعب شوية جناح. كيجاني الماتش صراحه، كيجاني الماتش عجبني الماتش، ما نكذبش. بقى فيا الحال اخويا لان كنا قراب اصاحبي، كنا قراب بزاف. وهذا دليل اخر على انه شتي هذا الدليل، انا عجبني اللعب. ولا لعبنا بحال هكا في كاع الماتشات اللي جايين ديال الشامبيونز ليغ، وإلا كانوا اللعابه ما معطوبينش، زعما اللاعبين باللعابه ديالنا كاملين وما معطوبينش، ولعبوا بحال هكا، كيبان لك نقدروا نمشيو بعيد في الشامبيونز ليغ. ولكن انا كنقول لا، الا كانوا اللعابه كاملين ما معطوبينش ولعبوا بحال هكا، ما غنديروا والو في الشامبيونز ليغ، لان ما عندناش اللعابه اللي تقدر تقلب بهم ماتش، دي بهم شي champion. ما صعيب صعيب. او ما صاحبي، تخيل في ماتش واحد تعطبوا لك جوج اظهره في ماتش واحد، كوندي وبالدي، اللي هما اصلا حنا ما باغينهمش يكونوا، باغيين ما احسن منهم. شي بعدا واحد الحاجه، الا كنا غادي نلعبوا بحال هكا ضد الاتليتيكو وطحنا معاهم في الربع، راه نقدروا نضربوهم في الربع ديال الشامبيونز ليغ الا طحنا معاهم بالرجوله، الا ما تقصيناش اصلا مع نيوكاسل، ولا ما تعطبوش لنا عاوتاني لعابه اخرين الماتش الجاي. واخا انا راه هاد اللعب، هاد ال rythme اللي تلعب فيه هاد الماتش اليوم، غالبا غادي تسمع لعابه تعطبو غدا. غالبا عندك مارك بيرنال غالبا غيقول لك راه بدا كيشد، راه الماتش كامل وهو كيشد في الموليه ديالو، كيبان بحال كان عنده شي claquage ولكن ما بغاش يقولها. بيدري تا هو هذاك اصلا سخيفه. ما عاد كاين التوقف الدولي، واه بارسا وصلت demi-finale، وراه ما بغيناش غا demi-finale، راه غنتا توصل demi-finale، واه. والجمهور اصاحبي شحال هما حارميننا منه اخويا، راه ما فهمتش اصاحبي، ما فهمت. دابا الجمهور كون كان العام اللي فات كنا وصلنا لل finale ديال الشامبيونز ليغ. وديما انا واحد الحاجة اللي ما كتعجبنيش هي اننا اصاحبي كنضيعوا l'aller، كنضيع. راه شوف كاع الماتشات اللي تقصينا فيهم مع فليك كنا كنضيعوا l'aller. الماتش ديال الانتر العام اللي فات، انا بالنسبة لي راه اللي ما بقاش فيا داك فراتيسي وداك التخربيق ديال الريلات، اللي بقى فيا هو اننا تعادلنا معاهم 3-3 في تيراننا. ديك الثلاثة اللي ماركاو علينا ما كانش خصها تماركا، دوك البيوت اللي تماركاو ما كانش خصهم يتماركاو علينا في l'aller ديال الانتر. في ال retour راه لاعبين في تيرانهم، ما عندك ما تقدرش دير ما اكثر من داكشي، فهمتي؟ وعاوتاني مع الاتليتيكو ديك الربعه صاحبي، راه زيد عليها هو داك البيلانتي اللي ما تعطاش، ها انت هزيتيه. والله حتى انا بغيت نقولها واحد قرب ما كرهت اخويا الماتش الجاي ديال لا ليغا لعبوها ب les espoirs، لعبوها اخويا غير ب les espoirs، هانيه كاع نخسروا. الريال راه خاريه، الريال راه واخا نخسروا شي الماتش الجاي ديال بيلباو لعبوا غير ب les espoirs، وواخا نخسروا ونعاودوا نلعبوا ماتش واحد اخر ب les espoirs ونعاودوا نخسروا ونعاودوا نلعبوا ماتش ثالث ب les espoirs ونعاودوا نخسروا، الريال ما تديش لا ليغا. اجواء كانت زوينة بالرجوله، اجواء كانت واعرة بزاف. شي هادي كون دخلات اصاحبي، هاد الاولى هادي كون دخلات كانت غتبدل بزاف اصاحبي. وبعدا واحد الحاجة نسيت ما قلتهاش، البيوتا كاملين جاو من الكرات الثابته، البيوتا كاملين جاو واحد من بيلانتي وجوج من corner. وقيلا هذا سي سلاح جديد ديال فليك، نتمناو يستعملوه في الماتشات اللي غنحتاجو. و normalement اصلا logique، normalement غادي تلعب ضد فرقه راجعه لك ب 18 لعاب اللور، الحل الا ما قدرتيش تدخل عندهم بالكرة الحل هو ال tir من بعيد. شفنا اللعابه كاملين كانوا كيتيريو من بعيد، والحل هو les balles arrêtées. فليك اخويا انا بالنسبة لي نقدر نقول لك فليك اليوم واخا خسر ماتش 10/10، ماتش 10/10. شنو هي خدمة المدرب؟ باش نبسطوا شوية للناس اللي قدروا يشوفوا هذا الشيء، الخدمة ديال المدرب صديقي هي انك يوصلك انت كلاعب للشبكه. فليك ماشي هو يدخل غيخشيها غيماركيها، هذه هي خدمة ديال اي مدرب في العالم، ماشي غير فليك، اي مدرب في العالم خدمته هي انه يوصل اللعاب ديالو او الفريق ديالو للمرمى. فليك دار هادشي بكاع الطرق الممكنة، كضيعنا و اصلا ما حتى هما كانوا مزيانين، داك ال gardien عندهم كان واعر، ما عندك ما تقول، وما تماركاش علينا. هادي خويا بعدا هاد طوريس، بعدا اليوم راه كنا لاعبين، وهذا نسيت هاد اللعيبة هادي، اليوم راه كنا لاعبين بتسعود اللعابه، والله خويا تا كنا لاعبين بتسعود اللعابه. شي بعدا عندك بالدي وطوريس راه والله ما كانوا، وحتى فاش خرج طوريس وخرج بالدي ولينا لاعبين في راس الحربة ولا لاعب اراوخو، يعني باقي اللعبة بتسعود اللعابه، كان لاعبين بتسعود وماركينا 3، راه الحمد لله صاحبي. برنال شي والله انا فرحان ان شي نقدر نقول لك اكثر حاجة مفرحاني في هذا الماتش à part ال niveau اللي بانت به البارسا. اللي كيفرح صراحه. ال niveau اللي بانت به البارسا كيفرح بالرجوله. ما الا نقدر زعما تيبان لك نقدروا نعولوا عليهم في ماتشات كبار الا كانوا غيلعبوا كاع الماتشات الكبار بهذه الطريقة هذه à part. mais انا اللي مفرحني اكثر هو بيرنال. بيرنال حتى à part هاد البيوت اللي ماركا، حتى في الماتش كان مزيان، كان مزيان في بيرنال. لا شحال من كره رجع، لا حتى كان كيعاون مزيان اننا نبنيو الهجمه. بيرنال عجبني انا بزاف، بيرنال كان واعر. وتا كانسيلو، حتى كانسيلو دار ماتش نقي احسن من ديونغ. انا نقدر نقول لك احسن من ديونغ. ديونغ انا راه ما كيعجبنيش انا ديونغ شي في ال niveau ما عرفت، انا في التفريجه ديالي راه ما كيعجبنيش ولكن تيدير ماتشات واعرين. mais انا ما كنفضلش ديونغ، ما عرفت علاش ما كنرتاحش ليه. ديك بعدا شحال من مرة كيبقى يتقل الكره. مثلا هنا ديونغ فين هي شي لقطه، خليتها تبان شي لقطه. مثلا ديونغ هنا غادي تكون عنده كره مثلا، هو اللي عنده هذه، غيبقى يتقلها بزاف، واخا هو ما كيشدش كره هنايا normalement، هو تيبقى يتقلها، كيبقى يدير ديك ها، تيبقى يعطي ظهرو لبرا وتيبقى يمشي ويعاود يرجع ويعاود يدور بها. انا هو داكشي مزيان ملي تكون مثلا رابح وباغي شي لاعب اللي يشد الكره اللي باش ما تمشيش لك وترجع لك contre-attaque ولا شي حاجه، راه مزيان. mais انا ما كيعنيش ديونغ، نقدر نفضل في بلاصتو مارك بيرنال، مع العلم على انه كاينين ماتشات اللي غادي تقدر تحتاج فيهم ديونغ اكثر من مارك بيرنال. واليوم اصلا كون كان ديونغ كان هو اللي غيلعب. نقدر نقول لك بثلاثه، الا كانوا بثلاثة واجدين، حتى الا كانوا بثلاثة واجدين plan. واش خي محمد، الا كانوا بثلاثة واجدين راه plan يلعبوا بثلاثه، ديونغ وبيرنال وبيدري. غير هو عاوتاني ديونغ فاش يكون لاعب عداه شي milieu بحال بيرنال ما كيرجعش تيقول لك انا داك ال défense غا سير موت انت وياه. حتى هما راه زقلونا، راه زقلونا، ما نكذبوش، راه لا بغريزمان لا بهذيك ديال لقمان حتى هي واحد الكره بالراس راه ضيع، راه زقلونا حتى هما. هادي الشي هادي بالرجوله كون خلاها هنايا هاد جيرارد مارتين، كون دار هاد ال feinte بحال غادي يتيري ويخليها يوصلها لرافينيا، كانت غتماركا هادي. والله حتى كان غيماركيها رافينيا، لان ما يمكنش شو تيراها صاحبي، هو اصلا ما يمكنش تماركي، صعيب تماركي هادي من هنا. واش حتى هو ميسي هو الوحيد اللي كون كان هنا غيدير هذيك النقيله بحال ديال بيتيس. وا صاحبي حتى ضارب هذيك الضربة بحال هكا، كون خليها رافينيا صاحبي. هاتي هنا كون دوزها رافينيا، هذا غيبان لك طاح نعس، ورافينيا يضربها لهنايا، ما يضربهاش للفوق لهاد الجهه، يضربها هنا اليسر، اليسر ديال ال gardien. صراحة خصها تبعد علينا الاصابات اصاحبي، خصها تبعد علينا الاصابات، لان صاحبي راه vraiment فليك كيدير شي حوايج اللي ماشي اي مدرب يقدر يديرهم. باش نكون معاك صريح، اي مدرب كان غادي يكون في بلاصة فليك كان غيستسلم لهذا الماتش. نقدروا لا ربحنا نربحوا بواحد 2-0، 1-0 max، هادشي الا ما خسرناش. mais اخويا راه السيد دار معاك اكثر من اللي، وتخيل صاحبي معطوب لك. بالنسبة ليا البارسا العام الجاي ضروري اخويا خصنا تشري، خصها تجيب لينا ظهير ايمن وظهير ايسر وراس حربه، ضروري اخويا الا بغيتي تبقى تنافس، الا بغيتي تقول لي الشامبيونز ليغ.